ما اعرف شنو الشي اللي يضحك بهذا الفيديو. يعني ناس على قد حالها جاية تحتفل، وين المشكلة بالموضوع؟ يا اخي ناس نفوسهم ضعيفة، عقل ماكو، عقولهم ماكو، يعني ما ادري شي يحس من يسوي هيجي فيديو. صاحب البيت، انت بتمام؟ يعني وضعك تمام؟ تحتاج علاج؟ عادي قول، اذا ما يعني اذا انت مريضة وعندك مرض نفسي بداخل قول، لا تستحي، لان ماكو انسان عنده مشاعر وانسان يخاف الله ينشر هيك منشورات ويعيب على العالم. وهذا مو اول منشور اشوفه ولا اخر منشور. هواي اشوف ناس على قد حالهم من يعيبون على شكلهم او يجيبون مثلا خلقتهم او الفيديو مالتهم يكتبون عليه كلام مسيء، واكثر شيء بالانستا. طبعا لاحظت هذا الشيء بالانستا اكيد يعني، والناس اللي عقولهم ضعيفة يضحكهم هذا الشيء. يعني تخيل اللي ما عندهم عقل يضحكون على هاي التفاهة. يعني زلمة على قد حاله ومرته حابة يعني تسوي الاحتفال، دعوة عينش دعوة، ترى انتم احسن منهم. وانتم هم اذا شفتوا هيك منشورات لا تقعدون تصنفون وتصيرون على اساس كوميديين، سووا لهم block او بلاغ وخلصوا.